مع نفسك بنفسك لكي تدير هذه الأموال الطائلة. ابو علي، انت حنين دي لسه ما جات؟ لا لا والله، غريبة، لحد هسه ما جات، دي أول مرة تعملها يا ربي. مواعيد الداخلية دي جات يا ابو علي، عليك الله كان جات دخلها. دخلها دي بعدين بترجع اللي أنا حاخد كم. ما فاهماك. طيب بتقري جامعة ليه يعني؟ دي دايرة لا فهم يا أخي، دي ما واضحة يا رنا يعني. يا أخي أدفعي لي عشان أنا أقدر أدخلها بعدين، دي مسؤولية ودي حاجات أنا ما بقدر يعني أتحملها يعني. ما مشكلة، هاك يا ابو علي. بديك بجيب تاني، ما دي بسيطة. يا سلام عليك، بشوف الانسيابية. دخلها يا ابو علي. أي خلاص. طب ليه دخلت يا طبيعي جات؟ عليك الله شوف الانسيابية، عليك الله شوف الدفع التمام، تقول لي قشرين المقطعة. يا سلام، قشرين مقطع شمس. الناس هنا ناس السعودية، قالت لك أهل السعودية.